في ناس بتقعد قدامك وتوجعك بكلمة، بنظرة، بتصرف، وانت ما بتتكلمش، مش لأنك ضعيف ولا خايف، بس لأنك قررت تحافظ على اللي ما بينهم، على العشرة، على احترامك لنفسك، أو يمكن لأنك ببساطة تعبت من الشرح. بس خلي بالك، أوقات القوة الحقيقية مش في إنك ترد ولا تزعق، القوة في إنك تتحمل وتحط وجعك بينك وبين ربك، وتسكت وانت عارف إن ربك شايف كل حاجة. الغريب لو وجعك بتقول عادي، ما بيننا عشرة، لكن القريب كل كلمة منه بتكسر حتة فيك، كل تصرف مش محسوب بيوجع أكتر من أي سكين، مش علشان هو سيء، لكن علشان انت كنت شايفه غير كده، كنت فاكر إنه حيطة ظهرك وملجأك وقت الضيق. بس للأسف دايما الخذلان بيجي من اللي اتسندت عليه. بس صدقني، ربك شايف، وسكوتك مش بيروح. كل مرة سكت فيها علشان تحافظ، كل مرة اتوجعت فيها وسكت، مكتوبة عنده ومردودة ليك بطريقة عمرك ما كنت تتخيلها. الوجع بيفضل جواك لحد ما يلاقي طريقة يخرج بيها، يا إما في دموع، يا إما في عصبية، يا إما في انعزال تام عن اللي حواليك. بس اوعى تخلي وجعك يبوظ قلبك، أو يغير طيبتك، أو يشككك في كل الناس اللي بعد كده، لأنك كده بتخسر مرتين، مرة لما اتوجعت، ومرة لما اتغيرت بسببهم. خليك زي ما انت، طيب، هادي، محترم، بس المرة الجاية خليك أذكى، خليك أهدى، وخلي اللي حواليك يثبتوا إنهم يستاهلوا وجودك. النهاردة انت موجوع من تصرف، من خذلان، من كذبة، بس هيجي وقت وتبص للوجع ده وتقول الحمد لله إنه حصل، مش علشان كنت تستاهله، بس علشان علمك، خلاك تفهم، خلاك تعرف قيمتك، وتعرف مين ينفع تكمل معاه ومين لأ. الحاجات اللي بتوجعك دلوقتي هي نفسها اللي بتقويك بعدين، بس المهم ما تسيبش جرح يعلمك القسوة، خليه يعلمك الحكمة. في ناس بتفتكر إنك طيب علشان ضعيف، وفي ناس بتستهل طيبتك وتفتكر إنك مش بتاخد بالك. بس خليك ثابت، لأن الطيب مش غبي، الطيب بس اختار يكون إنسان. في وقت الناس بقت بتتغير فيه بسرعة، وبقت القسوة عنوان للفهم والجدعنة. حافظ على قلبك، على روحك، على نقائك، وصدقني ربك مش هيسيب قلبك الأبيض ده يضيع، ومش هيسيب لك حق ضاع من غير ما يردهولك بشكل أجمل مما كنت تتمنى. كل أذى جالك، كل كلمة وجعتك، كل مرة اتهنت فيها وانت ساكت، كلهم هيروحوا. بس رد ربنا عمره ما بيروح ولا بيتأخر ولا بينسى. ربك بيرد بس في وقته، بالطريقة اللي تنصفك وتفرحك وتخليك تقول أنا كنت صح وسكوتي كان أذكى رد. سيبها له، وسيب كل حاجة في قلبك على جنب، وهو هيتولى الباقي. أوقات بتسكت علشان مش عايز ترد على الإساءة بإساءة، وبتكتم غيظك، وبتضحك علشان ما توجعش اللي قدامك حتى لو هو ظلمك. اللحظات دي محدش بيشوفها، محدش بيحس بيها، بس ربك شايفها. بيشوفك وانت بتحبس الكلام، وانت بتقول مش هرد علشان أنا أحسن من كده، وبيسجلها عنده. وكل لحظة عدت كده ليها رد، وليها تعويض، وليها رحمة جاية في وقت انت محتاجه. في ناس ما بتتكلمش، تفضل ساكتة، ما بتحكيش عن اللي وجعها ولا بتشتكي، بس جواها مليون وجع، مليون جملة اتحبست، ومليون دمعة نزلت ومحدش شافها. ما تفكرش ان اللي ساكت مرتاح، ده بس قرر يحتفظ بكرامته، وما تعبش نفسه مع ناس مش هتفهم، أو ناس ممكن تزود عليه مش تساعده. الناس دي ربنا معاها، واللي بينك وبين ربك أقوى من أي كلمة كنت هتحكيها لأي حد.
وده كفاية. في شخصيات تقابلك وتفتكرهم هيفضلوا معاك، تسند عليهم، تحكي لهم، تديهم من وقتك وقلبك، بس الحقيقة هم كانوا درس مش دايم، كانوا لحظة من اللحظات اللي هتفوقك وتفهمك وتقول بعدها أنا مش زي زمان. ما تزعلش إنهم مشيوا، وما تحزنش إنك اكتشفت حاجات وجعتك، لأن ربك شالك من حاجة علشان يديك أحسن منها. وإنت لو ما شفتش الوجع ما كنتش هتستاهل الفرج. لما يوصلك أذى من حد ما تقولش ليه، قول ربنا عايز يفوقني لإيه، عايزني أتعلم إيه، عايزني أبعد عن إيه. ساعات الدرس بيجي قاسي، بس الرحمة في آخره. ولو ما وجعتش ما فهمتش، ولو ما خسرتش ما كنتش هتعرف قيمتك. خليك فاكر دايما كل لحظة وجع عشتها هي جزء من حكاية انت بطلها، وحكايتك لسه ما خلصتش، واللي جاي فيه تعويض، فيه ستر، وفيه فرحة عمرك ما شفتها قبل كده.